السلام عليكم خوتي وخواتاتي، عيت ستما. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه زوينه ديال لا ريكوتا مع كورجيت وفيون فومي باللحم المدخن. غنحتاجو لهاد المقادير مقادير ساهله وروسيته سهله. نحتاجو فيون فومي، اللحم المدخن، الفرماج لا ريكوتا، الفرماج غابي، عندنا البيض، عندنا الزرع، طحين ديال الزرع، عندنا الزيت البلديه، عندنا الكورجيت وحده ولا جوج، عندنا العطريه، عندنا الملحه، البزار، بابريكا، كركما والاعشاب المنسمه، عندنا الفرماج ديال الدهن، وعندنا هنا الكفته اللي ما بغاش يدير هذاك اللحم المدخن. كنحتاجو لهاد الموس، وكنحتاجو للضرب اليدوي، وكنحتاجو هاد المعلقه هادي باش نخدمو. ايتمادي ستما استخدي دون سورية لاغوسي تحلان. نحتاج اللحم المدخن، نغد الكفته، نحتاج الفرماج لا ريكوتا، نحتاج 5 تيلاي، نحتاج الكورجيت، كنحتاج الزيت بلدي، العطريه، البزار، التحميره، الاعشاب المنسمه والكركم. دانتاسيا يدخل كورجيت داتيت نمري يمشي داتيت نزاد نغدا ديت نمري. المهم يمشي هذا غتنوفي ساعه. هنا خوتي كنهزو الكورجيت وكنحكو في هاد الحكاكه هادي، ما كنطحنوش في الربع لحقاش الا طحناه في الربع غادي يطلق لنا بزاف ديال الماء. كنحكوه كلشي حتى نكمل. والكورجيت راه على حساب العائله، الا عندكم العائله كبيره كنديروا بزاف، عائله متوسطه المهم نتوما عينكم ميزانكم. واخا الاخوات ما كيبغيوش نقول لهم عينكم ميزانكم، راه عينكم ميزانكم على حساب العائله. مري غيتخن الكورجيت فولوت اتي تعصر غصفه ما الناس غادي تستخدمها. درزتي لي هنا غادي نهرس البيض ديالي، كنهرس وحده بوحده باش نشوف لا ضايعه ولا. المهم نورمالمون خصني كل وحده نديرها بوحدها. كنديروا 5 البيضات ديالنا وكنديروا العطريه. هنا خوتي كنديروا خييت ما تيكلاي، 5 تيكلاي اسنيني العطريه نسن. العطريه كل واحد كيدير العطريه اللي بغا، زعما ما خصنيش نديرو داكشي بزاف، مي كنديروا العطريه اللي بغينا. وهنا كنديروا معلقه ديال المعدنوس، نسيت ما ذكرتهاش، خدات كاع المعلقه ديال المعدنوس. وخويا تغيتا تيتاود البازيليك، حتى البازيليك نقدو نديروه كيجي مع الكورجيت زوين. نخلطوا هاد العناصر كلهم وغادي نزيد لهم 2 معالق ديال الفرomاج غابي، موزاريلا ولا الشيدار ولا اللي عندكم. خدات زياده الفرomاج غابي، فرماج الناغوروني لا مش الحغورون، درت من الفرماج ندهن. نتخلط كلشي، هادي خلط مزيان. عاد نقلا فارين ديالنا، الفارينه هاد يردن. هذا راه القمح بالنخاله ديالو. نخلطوا كلشي. وعندي واحد المعلقه ديال الشوفان غادي نديرها في التالي، على حقاش الشوفان ملي كتخلطيه كيطلق هذاك الماء، هذاك اللي دار بحال الجيلاتين ديالو، كيضيع لو تروك. كنديرو حتى لافان. هنا كنعصر هاد الكورجيت ديالي باش ما تضيعليش حتى هي لاباط ديالي. دا تعصر غيدخل الكورجيت فريسك صغامان. عاد هنا تيتقرغس الخليطين. كنتمنى تفهموني الاخوان والاخوات. المهم لا فيديو راه كتشرح لكم، واخا كنهضر انا معوج شويه، ولكن لا فيديو راه كتفهم لكم. سمحوا لي بزاف. دابا عاوتاني اللي بدينا لي فيديو جاتني واعره شويه باش نهضر. المهم هنا راه درت هذيك المعلقه ديال الشوفان ديالي، وكنهز اللاطه ديالي كندير لها البابي كويسون ورق الطبخ، وكندير لها دوك 2 معالق، راه ماشي غير شويه، كندير 2 معالق ديال الزيت البلديه. ليدي هو زعما درنا هاد الزيت هادي باش تشربها لاباط، راه ماشي غير باش ما تلصقش. ايتما دي ستما خدات تاسيغ الزيت، سنت المعلق نزيد ندير تقخ في الطاوانه، خفيت خلي يدنو في الران.
دازت غسنات المعالق الزيت افاد لاباط نغ افاد لاباط تسوى مزيان الزيت. هنا كنخلط لاباط ديالي، انا كنسميها لاباط جنواز الصراحه كتجي فنه، وكنديرها في اللاطه. بدات خدات تسيغ الخليطين ودات تكاع اللاطه تستوى كله تفاديك هذه كيف كيف. عاد تقدر مزيان اين تفجم صفراء. هنا كنقادو مزيان، كندير ليه شويه الفرماج موزاريلا ولا المهم فرماج محكوك الا عندكم كنديروه، وكندير في الفران ديال الضو ولا ديال الغاز اللي عندكم 170 درجه، وكنخليه 10 دقائق. كتجي لا جينواز ديالنا من داكشي ما تلصقاتش، زوينه بزاف، تقدروا تاكلوها كاع هكا. هادي بدات تخيسو فوق لا جينوازين، تحلها ورتلسيق تنوى مزيان ورتنوي بزاف ورتقيمي يمكن تيتريغ. هنا كنهز لا ريكوتا ديالي، كنزيد لها 2 معالق ديال الفرماج ديال الدهن، فرماج ناتور ديال الدهن، وكنخلطهم وكنديرهم مع لا جينواز ديالنا. بدات خدات تسيغ الفرماج لا ريكوتا، دازت تزيادغ الفرماج الدهن وعرفت نتسر عاد نتني غافل لاباط لا جينواز ديالو. بدات خدات تسيغ اللحم المدخن، بدات تسيغ كسوم المدخن ورسيغ نسميتش الحيد، المهم سامحاتي بزاف. هنا كنهز اللحم ديالي المدخن لي طرونش ديالي وكنديرهم فوق لا جينواز ديالي. انا ما بقاليش بزاف وكملته بواحد الماركه اخرى ديال طرونش دو فيون فومي. كنلويه على راسو بشويه، دات تختاري التاسيغ دات تلوى خفيغ في النس، دات التاسيغ سلوفان دات تسوغي مشي شويه فهادي قاد الفورمان لوغولي ديالنا. هنا كنهز سلوفان كنديرو باش يقاد ليا لا فورم ديال لوغولي ديالي باش ندخلو للثلاجه واحد 10 دقائق، ولا الا بارد الحال ما كندخلوش نمشيو فرم الحل ودات نتقي الثلاجه. نتمنى كل قلبي تفهم ما يتتينيغ. اسمحوا لي الاخوان ديالي كنهضر بالشلحه على حقاش كاينين بعض الاخوان والاخوات اللي كاينين في الخارج ما كيعرفوش العربيه. كنهضر قالوا لي راه كتهضري ما كنعرفوش شنو كديري، كنشوفوا غير شنو كتخدمي، و سا مي في بليزير باسكو انا شلحه و سا مي في بليزير نهضر بالشلحه، واخا كنهضرها شويه ما مقاداش ولكن زعما راه كيفهموا. هنا لوغولي ديالنا قديناه مزيان ندخلوه للثلاجه. كنهز واحد 2 معالق ديال لا موطارد، وكنهز 2 معالق ديال الفرomاج ديال الدهن، وكنخلطهم وكيعطيوني هاد لاصوص زوينه باش نديكوري به لوغولي ديالنا باردون. وكنزوقو بالبصله فريت، بصله اللي مقليه في الزيت ماشي هذوك اللي كتقلى في الدار. زعما جربت انا نديرها واحد المره ما صدقاتليش بزاف. هذه كنشريها في واحد المغازان بيو كتجي زوينه. كنتمنى تعجبكم هذه الطريقه، هذه طريقه زوينه بزاف. هانتوما كتشوفوا لو رولي ديالنا شاد فراسو وزوين وكلا يا سلام. نتمنى غير تخلى غوسيطه ونتعجب. المواد نادي سنيلان حلال، تجرب متيا وكلا ديكس كلشي. شويه من الروز نغد شويه لي باطا ما نسالو الروبا ديالنا كملات. كنتمنى هاد الغوبا تكون تعجبكم وتجربوها، وكنتمنى الهضره اللي هضرت دابا تفهموني وسمحوا لي. وشكرا لكم بزاف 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 على حقاش واخا ما كنحطش لي فيديو ما والو، الناس كيشوفوا لي فيديو ديالي وبارك الله فيكم. الناس كيتصلوا بيا فين راكي ديري هادي راه غير الظروف في الصيف مشينا للصيف وكاينين شي ظروف وداكشي سي بوغ سا ما كنحط لي فيديو. والصراحه حيت شديت عطله وقلت غادي نشد عطله حتى لراسي. يمكن كلكم راه شديتوا عطله كي درتو دوزتوا لي فاكونسي ديالكم مزيان. كنتمنى ترجعوا نرجعوا جميع مزيان مزيان مزيان.
دوزتو العيد، دوزتي لي فاكونس، دوزت لا غوطخي سكولير، الدخول المدرسي، الله يخلف على كلشي، الله يخليكم غير صحيحاتكم. اما هاد الشي راه كلشي دايز. كنتمنى لا فيديو ديالي تجربوها، كنتمنى تعجبكم، كنتمنى ما نكونش ثقيله بزاف على قلوبكم، كنتمنى بلاني الشلحه باش هضرت ما ديرونجيكمش. والى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.